الدراري البنات، واحد الخبار مهمة بزاف خاص تسمعها الا كنتي مهتم. 150 اللي كنا غادي نديو لتايلاند ان شاء الله. اللي كنتي مهتم بهذا ال programme هذا خاص تسمع اخر المستجدات، وباقي مستجدات اخرين غادي نديرهم في live، ولكن هذه المستجدات مهمة خاص تسمعها. الهدف الاخوان نهار درنا 150 هو نديروا واحد ال maximum تاع l'impact. الناس غادي تنوض، غادي تتحرك، الصيف كدا كلشي غادي يتحرك، كلشي يتحمس، كلشي فهمتي. نديروا واحد ال maximum تاع l'impact، واحد l'impact ايجابي. هذا هو الهدف من هذا الشيء كامل. وان شاء الله و déjà كنا درنا خمسة ديال الشباب الحمد لله، وكان عندهم واحد l'impact كبير. اي واحد خدام في التجارة الالكترونيه، بزاف ديال الناس قررت انها تبدا التجارة الالكترونية من يبان لهم خمسة ديال الشباب اللي كان ضمنهم برقل وفرعون، هما جوج وكاينين ثلاثة اخرين، وباقا السلسلة ان شاء الله غادي تحط عما قريب. ما ندويش على هادشي، خليني ندوي في ال 150 اشنو درنا، اشنو كذا، شنو. كما قلت السلسلة ان شاء الله هادشي قبل ما تنزل السلسله، وتبارك الله l'impact اللي طرا كبير بزاف. اما من ورا ما غادي تنزل السلسلة ديال خمسة ديال الشباب، surtout مصورين كلشي داكشي اللي درنا معاهم من A حتى Z، غادي تانسبيراو امه ديال الناس اخرين وغادي يطرا واحد l'impact كبير. وهذا الشيء هو اللي جا الهدف ديالنا، نديروا واحد l'impact كبير بزاف. وكنا برمجنا القضية ديال 150 في الصيف، 30 ديال الناس غادي يمشيو فابور، 120 غادي يخلصوا. دابا الاخوان الجديد، حتى واحد ما غادي يخلص، فهمتي. ال programme غادي ناجلوه، دابا باقيين كندرسوا، ان شاء الله غادي نديروه في تايلاند، كاين احتمالية نديروه في المغرب، ولكن المهم هو حتى واحد ما غادي يخلص اي تكلفة غادي يخلص هذا العبد هذا. لان الخوت حنا في الاول كنا كنقلبوا على نمينيميزيو les coûts، لان يا نخلص انا، حنا قلنا راه غادي نفيدوا الناس، والناس اللي غادي يخلصوا راه ما تشكاوش. الناس كاين بزاف الناس باغا تخلص، حتى واحد ما تشكى. كنا كنقولوا الاخوان هاد 120 ديال الناس محظوظين، وفعلا محظوظين. واخا غادي يخلص 6 المليون كانت ليه هي عبارة عن تكاليف ديالو ديال داك ال resort، جالس في واحد من احسن les resorts في الجزيرة ديال بوكيت، واكل شارب، فطور، غدا، عشاء، راه يمشي يبغي يخلص هو l'hôtel يجلس 60 يوم في resort اللي فيه ال piscine واحد 50 70 متر، وفيه ثلاثة ديال les restaurants، فيه جوج ديال القهاوي، منه للبحر، غادي يخلص اكثر من الثمن هذا. Anyway، فهمتي، على حقاش حنا في الاخر علاش كنقلبوا؟ على l'impact. و l'impact ديال هاد مع شحال من واحد تيقول لي خويا السيمو خدم مع الناس اللي باغا، دوك الناس اللي ما باغيينش خليهم. ويا خونا انا راه دوك الناس اللي تيفيهم البلا بلا الهضرة كذا راه هما الهدف ديالي، هما اللي تغيروا. راه من الهدف ان جبنا برقال وفرعون هو توشينا دوك الناس اللي بحالهم، تا هما ناضوا دابا الحمد لله شراو بيسيات كذا. يعني علاش كنقلبوا؟ تنقلبوش على الفلوس، كنقلبوا على ال maximum ديال l'impact. جديد الاخوان، دراري وبنات، هو ما بقاش حتى شي حاجة سميتها خلاص اي charge، لان الهدف ديالنا في الاخر الاخوان هو l'impact. طرات واحد الزوبعه وا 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 وا. شوف، خمسة ديال الشباب اللي مشاو لتايلاند انا اللي خلصت كلشي، طيارتهم، ماكلتهم، شرابهم، لوطيل ديالهم فين جالسين، les déplacements ديالهم، كلشي، سموها ال coworking space فاش كانوا تيخدموا، كلشي كلشي خلصوا هاد العبد هذا. وحتى دابا ان شاء الله بالنسبة ل 150 كلشي غادي يخلصوا هاد العبد هذا، لان حنا ما مسالينش الهضرة طا طا نجلسوا سميتو مسالين الخدمه. الخدمة بغينا داك ال programme اللي قلنا ديال 150 غادي يطرا، غادي يطرا، بغينا يطرا، ما مسالينش الهضره، غادي ندوزو للخدمه. ما تخلص حتى ريال. اللي قال لك شي واحد في شي page تخلص درهم، 1000 درهم، 2000 درهم، ما تخلص حتى ريال، حتى ريال، حتى ريال. حتى واحد، حتى واحد من دوك ال 150 حتى واحد ما غادي يخلص سنت، سنت واحد ما يخلص. واحد الحاجة مهمة الشباب بزاف، كنا درناها مع برقل وفرعون، قلنا لهم راه غادي نبداو هاد التجربة هادي، خمسة ديال الناس من المغرب نتوما منهم، ما دويوش، ما دويوش، ما تقولوا حتى شي حاجة حتى توصلوا عندنا لتايلاند ونبداو ب3 ايام عاد غادي نبوبليو راه بدينا التحدي. وهادي مهمة ان ما سبقاتش الهضرة. نفس القضية دابا باذن الله غادي نسيليكسيونيو ال 150، امتى، كيفاش، مناش، باش، علاش. عقلتوا على الجملة ديال باش بداو الفيديوهات؟ Déjà الاخوان بدينا التحدي و déjà نفس الجملة دي تعاود. واحد النهار الاخ ولا الاخت كون ready، غادي تنوض في المغرب مع الصباح، غتحل انستغرام، غتحل اي social media، تلقانا تحودنا عليها وتسمع راه déjà بدا التحدي، وغادي يبانوا لك 180 ديال الناس مستفين هكا في شي بلاصه، في شي بلاج ولا في شي بلاصه، وغادي نقول لك déjà بدا التحدي. كما درنا المرة الفايته غادي نعاودو نديروها الاخوان. بالمناسبة الناس اللي اختاريناهم باقي ما تواصلنا مع حتى شي واحد، حنا déjà اختارينا الناس وراه الاخوان تبقى نفس الاختيار. 120 ديال الناس اللي اختارينا اللي كانوا غادي يخلصوا هما نيت اللي غادي يبقاو، لان فهمتي تيقول لك دير النيه، هذوك الناس داروا النيه. الفرق دابا هو ما بقى غادي يخلص حتى شي ريال، هو بخير لاباس عليه مصوفي، كان غادي يخلص ما بقاش غادي يخلص. هذا هو الفرق، هو حنا غنخلصوا عليه صافي، هذا هو الفرق. غادي يبان لك دوك الناس من مختلف القطاعات والمجالات، اللي خدام شي usine، اللي خدام شاف ديال شي حاجه، اللي خدام كذا، يبان لك انهم قدروا يتعلموا ال e-commerce. وفي نفس الوقيته غادي يكون معنا 30 شاب، الحالة مستضعفة ضعيفه، الحالة ماشي مستضعفة ضعيفه، حتى الحالة ضعيفة ديال بصح، غادي يكونوا معنا حتى همايا. وغادي يبان لك اشنو غادي يبان لك، ها انت هاد الشباب هادو اشنو قدروا يديروا. هكا نكونوا درنا واحد l'impact 150 في امه ديالنا. واولا الاخوان واخيرا، هاد ال 150 عبارة عن ناس محظوظين صافي. فهمتي، واحد النهار تنعس في المغرب، تنوض مع الصباح، يكونوا معنا مغاربة وجزائريين. من واحد النهار في المغرب ملي غادي تنعس، غادي تنوض مع الصباح تسمع déjà بدينا التحدي صافي، غادي تهز حتى انت PC وغادي تتابع. وهذا هو الهدف. هاد 150 ناس محظوظين، ولكن الهدف هو داكشي اللي غنصوروا معاهم وداكشي اللي غادي يكون منقول كبث مباشر، ماشي بث مباشر، تغطيه مباشره. غادي يكون واحد l'impact كبير وكلشي غادي ينوض يتحرك وكلشي، فهمتي. ما بغيناش نبقاو في الهضرة الخاويه ديال فراسك. كنا بغينا نديروا واحد القضية الاخوان اللي تقترحت عليا ديال خويا السيمو، خلي الناس اللي بغاو يخلصوا يخلصوا حتى الاخر، ونفاجئوا الناس ان ردينا لهم 6 المليون. قلت لهم بنادم راه بزاف ما هادشي ركز معانا، راه انا الهدف ديالي ديك الشريحة اللي فيها دواء ولا هضره بزاف بغيتها تركز وتستافد، هذيك اللي فيها المفقود فيها الامل هي اللي باغيها. كان هذا المقترح هذا ديال حتى الاخر عاد ردوا لهم فلوسهم وتكون surprise وكذا، ولكن راه الهدف ديالنا هذوك اللي كيدووا بزاف الفاقدين الامل طط اللي فيهم الهضره، الهدف ديالنا يدوزوا للخدمه. كيفاش غادي يدوزوا هادو للخدمة؟ الشريف ارتاح، دوز جيب PC كتجي تخدم، جيب PC تحرك حتى انت مع هاد الناس، جيب PC تتعلم. هاد الهضرة ديال هاد العبد بغى يدير الفلوس على ظهر هاد الناس كذا، داك الشيء راه ما كاينش. والفاكتوره في الاخر غادي تبيبليا كاملة. دابا كاين واحد الاحتمال اخر كندرسوها ان شاء الله نديروها في المغرب، 90% غادي تكون في تايلاند ان شاء الله. بالمناسبة هاد الناس اللي جايين غادي يخلصوا طيارتهم عاوتاني، باش ما ندخلوش عاوتاني راه قلت تخلص عليهم كل شيء وبركة الدراري، وما تعيقوش على هاد العباد. هاد العباد غادي يخلص عليهم ماكلتهم، شرابهم، السكنة ديالهم، ديك 6000 دولار اللي كانوا غادي يخلصوا غادي يخلصها هاد العباد. وطيارتك انت، طيارتك خصك تخلصها باش نتفاهموا الشباب عاوتاني، باش ما نمشيوش عاوتاني تبقاو تحاجوا عليا هضره اخرى. هادوك 30 الناس المستضعفين هما اللي غنتكلف لهم بكل شيء، والله يجعل البركه. وهذاك مصوفي بخير كان غادي يخلص تكاليف، ودابا ردينا حتى تكاليف وما غادي يخلصهاش. انا غنخلص التكاليف كاملة، حتى واحد ما غادي يخلص شي حاجه. فطورك، غداك، عشاك، les profs، الصداعات، كل شيء. الشباب راه عرفت راه كنا خدامين كنتقاتلوا كنجريو. تصور ان 180 كنوجدوا الحوايج ال S وال L وال XL وكل شيء، باش ملي يجي يلقى لبستو لا غادي تجي قدو. خدامين كنجريو، فهمتي. ولينا مقابلين هادشي تاع طا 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 طا، خونا تيضرب الفلوس على ظهر الناس. والاخ راه بغينا نديرو واحد ال programme كبير وبغينا نديرو واحد l'impact كبير. دابا جات زكا هدا، ما كاين لا فلوس لا ما فلوس. هاد العبد هذا غادي يخلص كلشي التكاليف، والحمد لله معانا ناس تا همايا. شوف الخوت، اي خدمة كبيرة كيخصك فيها ناس كتار. بوحدي الاخوان انايا ما نقدر ندير حتى لعبه، ما نقدرش ندير شي حاجة كبيرة. اي حاجة شوف راه الاخرين علاش ما قادرينش يدوك عاطينا الهضره. ناس كاينين ناس في هاد البلاد يقدروا يديروا، ولكن راه تيثيق في راسو، تيقول انا تيجي تيشوف ال potentiel ديال راسو ما يقدرش يمشي حتى من هنا للدور، فهمتي. راه اي خدمة خصك معاها ناس كتار وكبار. شوف حنا بينا يجوز نهار تشد برقل وفرعون، شكون اللي مشى عند البوليس كدا والتليفونات الصداع، فهمتي، وزهير تيغوت عليهم كدا. خصك اللي كيهاندلي بنادم. عندنا زهير اللي تيفورمي معايا وكدا، انس راه يوميا راه 76 يوم، راه ما كاينش اللي يوقف معاك راجل حتى سيمانه. الحمد لله مدورين بينا بزاف ديال الناس رجال، يحيى راقي كدا ناس. شوف الخدمة كتبغي ناس واقفين معاك يوميا. الاخرين علاش ما كيديروش شي حاجه؟ لان ما عندهمش الناس. تلقاه غير بوحدو، كنعرفو كيضارب مع راسو، حياته كاملة مضارب مع راسو، ما يمكنش دير شي حاجة كبيره. هادشي هادو نصائح الاخوان، ما تاخذهمش انتقاد. هادي مهمه. الاخ اللي معاك، اي حاجة كبيرة بغيتي دير شي خدمة كبيره، شي حاجة كبيره، غادي خصوك الناس. هو اللي بغيتي دير غادي خصوك الناس. اليوم الحمد لله في السعودي نيتورك راه ما يفوق 300 شخص خدام معنا، هادو اللي في المغرب. وما يفوق 100 برا المغرب. هادشي في المغرب، ما يفوق 300. يوكان ديما كيصح لي الغيساني، انا تنقول ليه ما يفوق 50، تيقول لي لا، داكشي شحال هادي، دابا راه ما يفوق 60 وغادي ان شاء الله لل70. يعني شوف، اي حاجة كبيرة غادي خصوك الناس، وديما ديما ديما غادي خصوك الناس. والدراري، الهدف من هادشي كامل ان شاء الله هو نديرو شي impact كبير، شي impact. الحمد لله، ملي درنا السلسلة ديال خمسة الناس دارت l'impact و impact كبير. حنا دابا ما فاتنا حتى شي واحد، باغي نفوتوا راسنا، نديرو واحد العشرات المرات l'impact اللي كنا درنا ديك المره، ونديرو ان شاء الله باذن الله possible وغادي نديرو. خلاصه الشباب، واحد النهار غادي تنعس، غادي تنوض، تسمع راه بدينا التحدي كما درنا مع السلسلة ديال خمسة ديال الناس، وعما قريب ان شاء الله. شوف شوف، هاد الصيف هذا خصك تستغل. اولا عندك Maroc.com، غتدخل تقرا داكشي اللي فيه. شوف، باش تعلم ال e-commerce، حيد من راسك واحد الفكرة ديال هادشي راه صعيب وما كانش وكذا. كلشي عندك، تدخل Maroc.com راه غادي تفهم كلشي. وحاجه اخرى هي السلسله، هي تنزل عما قريب ديال خمسة الناس. شنو قلنا لهم؟ لان راه كاين حتى ال mindset، ما كاينش ال côté ديال التكنيك. تما تيبان لك التكنيك وشنو داروا، وشي اول مرة تبارطاج البرودويات، علاش خدموا البرودويات، فاش خسروا البرودويات، فاش ربحوا. ما راه ما كايناش غير الربح. التجارة هي عبارة عن كتربح في هادي، كتخسر في هادي، كتربح في هادي، كتخسر في هادي. الهدف ديالك هو تربح اكثر ما كتخسر، باش في الاخر ملي كتجي كتحسب تلقى راسك رابح. هذه هي التجاره. عما قريبه تنزل السلسلة ديال خمسة ديال الناس. قبل منها كنصحك تمشي ل Maroc.com. شتي شنو؟ قبل منها تمشي تلقى Maroc.com، خاص تكون قريتي Maroc.com، ان شاء الله تكون نزلتي على ديك الدوره، فهمتيها، بديتي ولا تنزل السلسله. الميزة ديالها هي كنخدموا حتى على ال côté mindset، اهم من لان فهمتي، يقدر داكشي التكنيك يبدا يتعكس ليك، تسد ليك compte، كذا كذا كذا. داك هي الواقع تيحاول يردك فين كنتي، ما تعرفش على الواقع ديالك. غادي تشوف les côtés كاملين، شنو خدمنا معاهم ال côté mindset، شنو خدمنا معاهم ال côté technique، les produits اللي خدموا لهم، les produits اللي ما خدموش ليهم. غادي تشوف كلشي. وعاد غادي نجيو لل côté ديال 150. 150 دوك الناس اللي تختاروا محظوظين، ولكن راه شنو هو الهدف اللي كان وغادي يكون من ال 150؟ باش نوريوك ان راه الا جلستي 60 يوم سديتي على راسك، شوف شنو غتقدر دير، واخا تكون زرق ما عمر قستي قيسه في ال e-com. هذا الاخوان، الا رجعتي ل ecomwebclub.com فاش بداو تيتسجلوا الناس، نقول لك الهدف هو نوريو ان في 60 يوم كيفاش ممكن شخص ما تيفهمش ال e-commerce، ما كيقشع حتى لعبه من مختلف المجالات. واحد يقول لك خويا انا طالب، واش ممكن؟ ممكن. خويا انا chef d'entreprise، ممكن. ممكن. خويا انا طبيب، واش ممكن نفهم l'e-commerce؟ ممكن. خويا واش كذا كذا؟ ممكن. خويا انايا directeur دا؟ ممكن. خويا انايا تنقرا على برا، كذا كذا كذا، عايش في بلجيكا، المغاربة الجاليه، ممكن. باش نتوشيو، بغينا نتوشيو حتى المغاربة ديال الجالية كذا. خويا انا جزائري، طا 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 طا، ممكن. ممكن. بغينا نوريو بالله راه اي واحد ممكن، اكثر من possible، اكثر من ممكن، فهمتي؟ هذا هو الهدف من 150، ومنها نبينوا ان راه الا سديتي على راسك 60 يوم، ها النتيجه، ها شنو كيتسناك. راه تفهم هذا الصداع كامل كيبان لك معقد، راه ساهل في الاخر تفهم.